تسأل الأخت صاحبة حساب سارة سال عن مشكل حبوب في قدم الطائر. إنه من الأمراض الجلدية والتهاب أرجل الكناري، ومن أسباب ذلك قلة النظافة التي تؤدي إلى تراكم القشور وعدم نظافة المجاتم والأقفاص وأرضية القفص، وكذلك قلة تقديم الاستحمام. والعلاج هو استعمال القليل من الكحول الطبي وغسل الرجل بهذا المحلول وتجفيف ذلك ودهنه بعد ذلك بزيت الزيتون أو مرهم جلدي، وهو ما يسمى بالدارجة المغربية بومادة صفراء مخصصة للعين، مع بطبيعة الحال مع قص الأظافر.